عندنا جيستيون دي كاداستر، عندنا جيستيون دي غيشي. جيستيون غيشي عندنا جيستيون غيشي، غيشي اوردينار غيشي بروفيسيونال. عندنا هذا ليوتيليزاتور مزيود يخدم مع غيشي اوردينار، نديرو ليوتيليزاتور مود باس تاعه، ندخلو. هذه هي الانترفاس تاع غيشي اوردينار. عندنا هنا ديبو اوردينار دو لاني 2017، عندنا لا دات نيميرو دو اورد، لا دات ديبو، عندنا الدوموندور، عندنا الدوك سي سي 2 سي سي 15 سي سي 11 سي سي 6، عندنا لا دات تريتي. وعندنا هنايا هادو اللي بالفار معناها هادو مخدومين، وهادو معناها انستونس، هادو لي انستونس. من بعد عندنا هنا التوتال، عندنا 1346 ديبو اون 2017. عندنا هنا نقدرو امبريميو الريجيست تاع لاني تاع ديبو اوردينال 2017. هنا يقد يدير ريشيرشي، فيها ريشيرشي بار نيميرو دو اورد، بار دات ديبو، بار دوموندور، بار كومين، بار كومين سيكسيو ايرو، بار دات تريتي. دوك من بعد نشوفو كل وحدة كيش تخدم. عندنا هنا بور انفورماسيون، هنا كونسلطاسيون، هنا لي ريجيست. عندنا لي ريجيست اللي عندنا ديبو اوردينار، عندنا ليفر جورنال، وعندنا الريجيست تاع ديبو اوردينار. هنا لي زانستونس نقدرو نشوفو لي زانستونس اوردينار، نقدرو نشوفو لي زانستونس سي سي 6 سي سي 11 سي سي 2 سي سي 13 سي سي 14 سي سي 15 16. عندنا ستاتيستيك، نشوفو ستاتيستيك موا اكتيار اي الموا، نختارو الموا شتا هو، عندنا جونفي فيفري مارس افريل ماي ديسمبر. عندنا هنا لاني اكتيار، هنا نختارو لاني شتا هي، عندنا 2016 2012. هنا عندنا روتري والديبو. عندنا الديبو فيها سي سي 6 سي سي 11 سي سي 12 سي سي 13 سي سي 14 سي سي 15 سي سي 2 سيكسيون، وروتري كيف كيف نفس لي دوكيومون. هذا هو اللي كاين في اوردينار. دروك غادي نشوفو ليوتيليزاتور، تشوفو واحد ليوتيليزاتور واحد اخر يخدم مع البروفيسيونال. هذا الطهراوي عبد الحق يخدم مع كيشي بروفيسيونال. لا ديفيرونس بين الكيشي بروفيسيونال والكيشي اوردينار. هنا غادي كنفتحو يعطينا نفس الاخر، نيميرو دو اورد، لا دات ديبو، دوموندور، دوكيمون، دات تريتي، هذا تريتي وهذا انستونس. عندنا ديبو جيومات دو لاني 2017، عندنا توتال 772 ديبو. عندنا هذه الفيرسمون بروفيسيونال نسيتو فيها الفيرسمون تاع لي زيكسبير لي نوتير، يعني اكسبير لا نوتير يقد يفيرسي 10000 دينار في الاول. نقدو نشوفوها دروك، هذه فيرسمون بروفيسيونال. فيرسمون بروفيسيونال كي ندخلو لها نشوفو نوتير ولا اكسبير. نختارو باغ اكزومبل جي اف لا نوتير، نختارو النوتير. هاد النوتير عندها دروك زيرو صول، نديرو له فيرسمون، ندخلو النيميرو دو موندا لا دوموندا، ونديرو باغ اكزومبل فيرسا 10000 دينار كي نريجستريو. فيرسمون نيميرو دو موندا لا دوموندا 10000 دينار. هنا يولي عنده 10000 دينار، يعني خاص تختار هنا الفيرسمون، فيها الفيرسمون ديليفرونس 60000. هذا هو النوتير ولا عندنا 10000 دينار. عندنا بور انفورماسيون كونسلطاسيون ليتيرال، عندنا لي ريجيست. لي ريجيست هنا غادي يزيدو لي ريجيست اخرين. عندنا ريجيست تاع 64 بيس بار اني، عندنا ريجيست تاع ديبو ريداكتور داكت بار اني، عندنا ريجيست تاع ليفر جورنال، عندنا لي ديا بار كومين، عندنا ديبو ديا بار اني، وعندنا ريجيست تاع روجي ديا. عندنا لي زانستونس، لي زانستونس عندنا جيومتري ريداكتور داكت، عندنا ديبو، عندنا لي زانستونس تاع سي سي 6 سي سي 11 سي سي 12 سي سي 13 سي سي 14 سي 15 سي سي 4 بيس ولي ديا ولا انفستيسمون. عندنا ستاتيستيك، عندنا ستاتيستيك موا اكتيال، ستاتيستيك نختارو الموا هنايا، لاني اكتيال لاني نختارو لاني. عندنا روتري زايد عليها سي سي 4 بيس ولي ديا وروجي ديا، وعندنا كيف كيف ديبو زايد سي سي 4 بيس ولي ديا. هذا اللي كاين. وعندنا ريشيرشي، عندنا ريشيرشي بالنيميرو دو اوردر، لا ديبو، دوموندور، كومين، كومين سيكسيو ايلو ودات تريتي. هذا اللي كاين في الكيشي بروفيسيونال. دروك من بعد غادي نديرو كل ايطاب نديرو لها الشرح تاعها بوحدها.